محمد رسول الله عليه صلاة الله. بسم الله بدأت كلامي وصلاتي وسلامي. بسم الله بدأت كلامي وصلاتي وسلامي على المضلل بالغمام محمد رسول الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله عليه صلاة الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله عليه صلاة الله. إن أسأت فاحملوني أو أخطأت فاعذروني. إن أسأت فاحملوني أو أخطأت فاعذروني. يفنى ما فيها